There are two kinds of pain. Sort of pain that makes you strong. ماذا لو مات رئيس دولة عظمى؟ هي فرضية محتملة الحدوث، حتى أن صناع السينما في الولايات المتحدة شطحوا بتخيل سيناريو الفراغ في البيت الأبيض. هذا في الدراما، أما الواقع مختلف، فعبر التاريخ كذب البيت الأبيض حول الحالة الصحية للرؤساء الأمريكيين، لكن الرئيس الحالي جو بايدن سقط بزلة لسان جديدة أثارت الالتباس حول إصابته بالسرطان، فسارع البيت البيضاوي إلى توضيح كلامه وقال أن بايدن عانى من سرطان الجلد قبل توليه المنصب. يبدو أن ولي العهد السعودي كان بعيد النظر بسلامه على بايدن بقبضة اليد، لأن البيت الأبيض أعلن بعد أيام من قمة جدة إصابة الرئيس الثمانيني بفيروس كورونا، عكس الرئيس ويلسون الذي أخفى إصابته بإنفلونزا قاتلة قبل 100 عام خلال محادثات حول إنهاء الحرب العالمية الأولى. عشرات الرؤساء الأمريكيين أخفوا أيضا إصابتهم بأمراض خطيرة، ومنهم رئيس أجرى جراحة سرية على يخت كي لا يثير ذعر الأمريكيين في زمن الكساد. على الجانب الآخر من العالم تبدو المعلومات حول صحة زعماء الكرملين شحيحة وأكثر سرية، وحتى الأفلام التي تناولت صحة الرئيس الروسي مصدرها غالبا أمريكي. ضخ الإعلام الغربي عشرات الأخبار حول صحة الرئيس فلاديمير بوتين الذي يصغر بايدن ب10 سنوات، آخرها بعد نوبة سعال أصابت القيصر الروسي خلال إلقاء كلمة، وعلق الكرملين على هذه الأخبار بالقول إنها زائفة، واعتذر بوتين عن كحاته متهما مكيفات الهواء في طهران. وكما يتناحر رئيسا القطبين العالميين على سيادة العالم، تتصارع عناوين الأخبار حول صحتهما على الصدارة في وسائل الإعلام، وبين مشكك بالأهلية الذهنية لسيد البيت الأبيض ومشكك في صحة زعيم الكرملين، قليل من الحقيقة وكثير من الدعاية السوداء. صدام حسين، قناة الجديد.